السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو باش هكا نحضروا واحد المائدة رمضانية متنوعة. فهذه المائدة هذه يعني غادي يكون فيها المكونات الأساسية من تمر، وكذلك غادي نحضروا فيها الحريرة، غادي نحضروا فيها واحد التحلية اللي هي عبارة عن المهلبية، وكذلك قلب اللوز. يعني حنا في الجهة الشرقية كنبغيو قلب اللوز بزاف، وكذلك مملحة اللي على شكل بسطيلة، ولكن هاد المملحة هذه غادي تكون بالدجاج ولكن ماشي حلو، يعني كتكون هكا مالحة. الا كان هاد الوصفات هادو يهمكم نتمنى انكم تبقاو معايا لنهاية الفيديو. والان غادي نمروا باش نحضروا اول وصفة اللي غادي تكون قلب اللوز. لان قلب اللوز لازمو الوقت كتير باش يرتاح ويشرب السيرو، هو سهل في التحضير ولكن خاصو الوقت باش يشرب هذاك السيرو. وهنايا غادي نقوموا اول حاجه نقوموا بها هي تحضير السيرو. انا هنايا عندي كاس ونص ديال السكر مع ربع كاس ديال الماء زهر و3 كيسان ديال الماء. الكاس اللي غادي نستعملوه في هذه الوصفه هذه كيكون يعني الكاس الكبير ديال 250 مليلتر في جميع الوصفه من البدايه للنهايه، يعني بالسيرو حتى لتحضير قلب اللوز. انا هنا ما زهر عندي ربع كاس ديال الماء زهر، كاس ونص ديال السكر، و3 كيسان ديال الماء. ولازم السيرو نحضروه في البدايه باش يبرد لنا. من تخرج البسبوسه من الفرن سخونه خاص يكون السيرو بارد. هنايا في واحد الكاسرونه غادي نوضعوا السكر، ومن بعد غادي نضيفوا له الماء ونوضعوهم فوق النار حتى يبداو يغليو. من يبداو يغليو غادي نحسبوا لهم 10 دقائق، ومن بعد عاد نضيفوا فيهم ماء الزهر. هنا غادي نخليهم يطيبوا 10 ديال الدقائق. هنا من بعد ما مرت هذيك المده ديال 10 ديال الدقائق من بعد الغليان كنضيفوا ماء الزهر ونخليو هذا السيرو جانبا. هنايا غادي نمروا باش نحضروا قلب اللوز ديالنا. هنايا عندي 2 كيسان كبار ديال السميد يبقى لكم نتوما الاختيار. انا هنا استعملت السميد المويا، يمكن لكم تستعملوا الخشن، انا شخصيا ما كنفضلوش. هنايا استعملت كذلك نصف كاس من السكر، 4 كاس من ماء الزهر، نصف كاس من اللبن، عندي 4 كاس ديال الزيت. وكما سبق لي وقلت يعني الكاس اللي كنعبر به هو الكاس الكبير ديال 250 مليلتر، الكاس ديال الماء الكبير. وعندي راس معلقه صغيره من خميره الحلويات، وعندي كذلك شويه ديال الملح. وهنايا في هذا قلب اللوز هذا فضلت انني نستعمل فيه الحشوه ديال اللوز والكاكاو. هذه الحشوه هذه كتبقى اختياريه، يمكن لكم تحضروها يمكن لكم تستغناو عليها، يعني كل واحد والاذواق ديالو كتختلف. وهنايا غادي نمروا باش نحضروها. غادي نوضعوا المكونات الجافه اي السكر والخميره والملح ونخلطوهم مزيان، ومن بعد غادي نوضعوا الزيت فوق هذا السميد وغادي نخلطوه مزيان. من بعد عاد غادي نضيفوا ماء الزهر واللبن. كما كتلاحظوا معايا يعني العجينه ما غاديش تجينا جاريه، يعني كتبقى يعني عاد شاده راسها مرمله. كنخلطوهم مزيان حتى يندمجوا جميع العناصر. هنايا غادي نمروا باش نوضعوها في واحد الصينيه. غادي نوضعوا نصف الكميه وكنسرحوها هكا، يعني بلا ما نبقاو نوركو عليها، يعني خاصنا نخليوها مهويه. وهنايا غادي نخلطوا هذاك الكاكاو المر مع اللوز هنايا استعملت 4 ديال المعالق كبار من اللوز اي 30 غرام، وملعقه كبيره من الكاكاو المر بدون سكر. وهنايا وضعنا فوق الطبقه الاولى ديال السميد، وهنايا غادي نمروا باش نوضعوا الطبقه الثانيه ديال السميد.
هنا غادي ناخدو واحد المعلقه وغادي نبقاو نفوتو عليها غير هكا بالفوق بشويه بلا ما نوركو بزاف باش ما ندكسوهاش. من بعد ما سرحنا لها السطح ديالها غادي نمرو ونقطعوها على شكل مربعات، يعني نتوما والحجم اللي بغيتوه كبار ولا صغير كنقطعو على شكل مربعات. ومن بعد غادي نمرو باش نوضعو في كل مربع حبه ديال اللوز. من بعد ما نوضعو هاد الحبات ديال اللوز ونكملو التحضير ديال البسبوسه ديالنا غادي نخليوها ترتاح لمده ديال 30 دقيقه. من بعد عاد غادي نمرو باش نحضروا يعني نسخنوا الفرن ديالنا على درجه حراره 180 درجه، وكنخليوها. انا هنايا خدات لي ساعه ديال الطياب، يعني ضروري ما تخليوها طيب مزيان. انا هنايا عندي ساعه ديال الطياب اللي خدات لي. ومن بعد عاد غادي نمرو هنايا باش نسقيوها بهذاك السيرو ونخليوها واحد المده ديال 6 ديال السوايع باش تشرب لنا مزيان هذاك السيرو يعني. ومن بعد عاد نمرو باش نحطوها في الطبسيل ديال التقديم. ضروري ما نحتفظوا بها 6 سوايع قبل الاكل باش تجينا يعني شاربه العسل. وهنايا غادي نمرو باش نحضروا التحليه الثانيه واللي هي عباره عن المهلبيه. حتى المهلبيه يعني ضروري ما نحضروها يعني هكا شويه بكري باش نخليوها في الثلاجه واحد المده حتى هي ديال 6 سوايع باش تبرد مزيان. انا هنايا عندي 3 ديال الكيسان ديال الحليب، والسكر عندي 2 معالق ونص ديال السكر في كل كأس حليب، يعني ما يعادل لنا استعملت 7 ديال المعالق ديال السكر في 3 كيسان ديال الحليب. وعندي 3 معالق كبار ديال النشا، يعني كلما ضاعفتوا الكميه ديروا يعني معلقه كبيره في كل كأس حليب من النشا. وعندي 2 معالق ديال الماء الزهر، يمكن لكم تعوضوه بالفانيلا. هنايا كما لاحظتوا معايا نقصت كاس ديال الحليب في واحد الاناء باش غادي نخلطوا فيه النشا من بعد. وهنايا خديت الحليب المتبقي وخلطت معاه السكر وغادي نوضعوه فوق النار حتى يغلي مزيان. من يبدا يغلي لنا تما غادي نمروا باش نضيفوا فيه الخليط اللي غادي نحضروه دابا. هذاك الاناء اللي حضرنا فيه الحليب اللي كلعنا فيه هذاك الكاس ديال الحليب غادي نمروا باش نخلطوا النشا فيه مزيان باش ما يديرناش الكتلات من نديروه مع الحليب الاخر. وغادي نضيفوا له هذيك 2 معالق كبار ديال الماء الزهر. ومن بعد اون فوا هاد الحليب ديالنا يبدا يغلي كما كتلاحظوا معايا هنا غادي نضيفوا هاد الخليط ونبقاو نخلطوه فيه مزيان يعني بدون توقف، حيت في الساعه غادي كما تلاحظوا معايا في الساعه غادي يبدا يختار هاد الخليط ديالنا غادي يبقى يعقد. ضروري ما نبقاو نحركوا يعني الجوانب ديال الطنجره ديالنا باش ما تلصقناش هذيك المايزينا تحت. ولا لصقتنا المايزينا يعني غادي تحرق لنا هاد التحليه، لهذا نحاول دائما اننا نحركوها في الجوانب باش ما تلصقش. ومن بعد ما غادي طيب لنا هاد التحليه كما لاحظتوا معايا ما خداتليش الوقت بزاف يعني سريعه التحضير وحتى المكونات ديالها جد بسيطه. هنا غادي نمر باش نوضعها في كؤوس ونتركها جانبا حتى تبرد لي واحد شويه ومن بعد نحتفظ بها في الثلاجه الى موعد التقديم. اما التزيين كيبقى لكم اختياري، يمكن لكم تزينوها بالفواكه او باللوز او بالبيستاش، يعني هذاك الشيء على حسب كل واحد وباش يبغي يزينها. انا هنايا غادي نزينها بالبيستاش اللي حمرته شويه. والوصفه الثالثه ديالنا هي الحريره. هنايا عندي الحمص والعدس. الحمص والعدس كيبقى على حسب كل واحد وشحال يبغي. هنا عندي 3 ديال حبات ديال الطماطم صغار. هنا عندي 2 حبات ديال البصله صغار حتى هي. هنا عندي واحد زليفه صغيره ديال الكرافس. هنا عندي واحد زليفه كذلك صغيره ديال قزبر ومعدنوس. هنا عندي الابزار، الزيت، قطع من اللحم. هنا عندي معلقه كبيره من صلصه الطماطم المركزه.
ملعقة كبيرة من الملح، ملعقة كبيرة من الكركم، زنجبيل، وواحد القليل من القرفة. هنايا في واحد الكأس ديال الطاحونة غادي نمرو باش نوضعو البصل والكرفس مع القزبر والمعدنوس وحبات الطماطم كذلك، ونضيفو لهم واحد شوية ديال الماء وغادي نطحنوهم. من بعد ما طحنا دوك يعني القوام ديال الحريره، في واحد الطنجره وضعنا الزيت، وضعنا قطع اللحم، وغادي نبقاو نقليو فيهم واحد شويه كما كتلاحظوا معايا، يعني حتى ياخذوا لنا واحد اللون. ومن بعد عاد غادي نضيفوا لهم الخليط ديالنا ديال الربيع مع الطماطم والبصل، وحتى هما غادي نخليوهم هكا يتقلاو مع بعضياتهم واحد شويه. ومن بعد غادي نمروا باش نضيفوا التوابل. هنا وضعت كذلك الطماطم المصبره، كاين اللي كيبغي يضيفها يعني في المرحله الاخيره من كنخلطوا الحريره بالدقيق. انا هنا كنفضل دائما كنديرها في هذه المرحله هذه. وهنايا وضعت يعني التوابل ديالي نذكر بهم: الملح، الفلفل الاسود، الابزار، سكينجبير، الكركم، وشويه ديال القرفه. وهنايا كما لاحظتوا معايا من بعد ما قليت هاد المسائل كامله اللي ذكرت، وضعت الماء وخليت هذاك الخليط حتى بدا يغلي، الحريره ديالي بدات تغلي. من بعد ضفت هذيك الزلافه ديال الحمص وزلافه ديال العدس. هنايا الزلافات اللي استعملت انا زلافات صغار، لان الكميه اللي غادي نستعمل تاع الحريره ماشي كميه كبيره. وصافي كنسدو عليها كوكوط او طنجره وكنخليوها طيب حتى يطيب لنا هذاك العدس والحمص. وهنا غادي نمروا باش نخلطوا هذاك الخليط، باش غادي نجمعوا الحريره في الاخير. هنا استعملت كاس كبير ديال الدقيق، اي ما يعادل 4 ديال المعالق كبار من الدقيق الابيض، وخلطته بكاس ونص ديال الماء، وكنحتفظوا به الى حين هذيك الحريره ديالنا توجد. هنايا من بعد ما مرت 30 دقيقه وهذاك العدس والحمص طابوا، هنا غادي نمروا باش نوضعوا الخليط ديال الدقيق والماء مع التحريك المستمر باش ما ديرناش حتى هي كتلات. وكنبقاو نحركو دائما مزيان في القاع باش ما تلصقناش الحريره وطلقنا هذيك ريحه الحرق. وكنبقاو هكا نواصلو حتى نخليوها دوز واحد المده ديال 10 دقائق. ومن بعد غادي نضيف الشعريه، لان الشعريه ما كتاخذش الوقت بزاف. ومن بعد نخليها طيب واحد المده ديال 15 دقيقه. كما لاحظتوا معايا الحريره صافي، هذه هي الطريقه باش نوجدوها. وهنا غادي نمروا باش نحضروا المملحه الاخيره. هنا عندي صدر ديال الدجاج مع 4 ديال البصلات مع الفلفل الاسود، علبه من الفطر، زيتون، الفلفل الاحمر، الملح، وشويه ديال الزنجبيل اي سكنجبير، شويه ديال فلفل اسود، وعندي هنايا الزيت والسجر على حسب واحد الملعقه كبيره. وهنايا عندي واحد المربع من الشعريه ديال الروز. وهنا عندي واحد سلافه صغيره ديال الفرماج. هنايا سخنت الماء، يعني غليت الماء، ومن بعد وضعته فوق الشعريه ديال الرز. وكان مكتوب في الباكي ديالها يعني خاصها غير 4 ديال الدقائق وتكون موجوده. ومن بعد مريت باش نطيب هذاك الصدر ديال الدجاج مع البصل ومع الفلفل الملون مع شويه ديال الزيت، وبقيت كنحرك فيهم وخليتهم حتى طابوا مزيان. ومن بعد ضفت لهم الفطر المعلب
وخليتهم كذلك هكا شويه شحرتهم مع بعضياتهم. ومن بعد عاد غادي نضيف التوابل. هنا التوابل يعني استعملت الفلفل الاسود، الفلفل الاحمر، الزنجبيل والملح وملعقه كبيره من الصوجه. وانا من بعد ما حيدتها من فوق النار غادي نضيف لها الزيتون المقطع هكا دوائر وهذاك الفرماج. وهنايا غادي نمروا باش نعدلوهم في الحشوات كما سبق لي قلت لكم، يعني غادي نعطيوهم شكل دائري بحال ديال البسطيله. من نخلطوا جميع المكونات مع الشعريه والصدر ديال الدجاج وكلشي حتى ندمجونا مزيان، غادي نمروا باش نوضعوهم في هذوك البسطيلات الصغار. هنا دهنت الورقه ديال البسطيله، دهنتها بشويه ديال الزبده دايبه حيت غادي يطيبوا لنا في الفران. الا كنتو باغيين ديروهم على شكل بريوات يعني بلا ما تدهنوهم، ما محتاجينش تدهنوا الا كنتو تقليوهم. هنايا وضعت هكا الزلافه باش نعطي هذاك الشكل الدائري للبسطيلات ديالي. ومن بعد وضعت معلقه من هكا يعني عمرت هذيك الوسط ديالها من الحشوه، يعني على حسابكم معلقه زوج معالق. انا هنا يمكن درت زوج ولا ثلاثه ما عقلتش، درتهم شويه كبار نتوما يعني وشنو كتبغيو. ومن بعد غادي نمروا باش هكا نطويوهم كما هو موضح في الفيديو، وكنبقاو ندهنوهم شويه ديال الزبده باش تلصق لنا مزيان. ومن بعد كنوضعوها جانبا وناخذ واحد الورقه اخرى باش يعني نوضعوها في الجهه الثانيه باش ما تجيناش رقيقه في واحد الجهه، كندهنوها بالزبده كذلك. وكنبقاو هكا يعني نطويو فيها وكنوضعوها في واحد الصينيه ديال الفرن اللي مغطاه بورق الزبده حتى نكملوا الكميه كامله اللي عندنا. وهنايا من بعد ما كملنا الكميه ديالنا غادي ندخلوهم للفرن المسخن على درجه حراره 180 حتى يحمروا مزيان، وكنزينوهم بشويه ديال الفرماج. وهنايا في الطاوله ديالي زدت شويه ديال البيض مسلوق اللي يعني ضروري ما يتمشى مع الحريره، وكذلك درت عصير ديال الفراوله مع عصير البرتقال يعني العصير العادي. وصافي هذه هي الطاوله ديالنا ديال اليوم، نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. الا كانت عجبتكم ما تبخلوش عليا بالتعليق واللايكات، ونتمنى انكم تشاركوها مع احبابكم وصحابكم. وانايا غادي نضرب لكم موعد في وصفات اخرى باذن الله. الى اللقاء.